هلا شيخة، شلون كيفك؟ شلون احوالك؟ شلون صحتك؟ ان شاء الله زينة. شرفتينا بالعراق، اشو ماكو؟ جيت للامام الكاظم عليه السلام ادور عليك بالفنادق ماكو، بس بالضبط ما اعرف اسم الفندق. تاج راسي شيخة، شلونك؟ شلون كيفك؟ بعد شلونك؟ الله يخليك، تفضلي ويانا شربي استكان شاي. الله يخليك شيخة، شيخة استكان شاي شربي، هذا ليمون مال المبصرة. شيخة، شيخة، فدوى لعينك، فدوى لقلبك، فدوى لروحك، فدوى لطولك، فدوى لاسمك شيخة. يخبل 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 اسمك شيخة والله العظيم. شلونك شيخة؟ اشو ماكو؟ دورت عليك من هنا من هنا، باب الدروازة، باب المراد، باب القبلة، يم مكتب الصدر، دورت عليك ماكو والله العظيم. اشو ماكو؟ تاج راسي شيخة، ماكو. باب الدروازة دورت عليك، قلت بلكم دا تروح باب الدروازة تشتري ملابس، تشتري هدايا لقرايبها لحبايبها. يا شيخة ماكو، اشو انتي؟ تاج راسي شيخة، تفضلي شيخة ويانا اشربي شاي المبصرة، والله محتاجتك بشغلة. وينك؟ اشو ماكو؟ تاج راسي انتي والله العظيم محتاجتك. وينها شيخة؟ جمال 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 حسن شيخة، والله العظيم كلش حلوة، تخبلين، جمال جمال حسن حسن حسن، يعني الجمال والحلاء، لا الحسن احلى، يعني الحسن احلى من الجمال واحلى من الحلاء، وحسن يعني حسن يعني حسن. تخبلين تخبلين انتي والله العظيم. شلونك؟ والله شفت الفيديو طرت من الفرح. تخبلين انتي، تفضلي ويانا، شو ماكو؟ تعالي عندنا، احنا قاعدين مدينة الحرية. كان يعني لو اني ادري والله العظيم شلون انقهرت، حتى قمت ابكي، قلت يا شيخه سائله علي. تاج راسي شيخه والله العظيم تاج راسي، تفضلي ويانا شربي استكان شاي شيخه.